شنو مال الاطباء. شنو مال الاطباء. نفس راحت بسبب الاضراب. هاي بسبب اضراب يا اطباء ما حد وصل. هاي نفس ماتت. مستشفى 7 كيلو العزل الصحي، اطباء مضربين، هذا مات صار له ساعة نسوي الاسعافات الاولية واحنا جبنا السباب. طبعا احنا مدارين بالمناسبة، يدورون خطورة الاطباء، هم يجون ساعة الصبح وساعة بالليل فقط لا غير. شوفوا ما حد وصل لا طبيب. شوفوا بس العالم مدارين. شوفوا يا ناس، يا اسلام تحسن عنا رحمه الله ابويكم، يا اسلام رحمه الوالد، انتم ناس مجرمين والله، ناس مجرمين، ناس مجرمين، نسال الله ان ينتقم من عندكم. وهذا من احيا نفسه كانما يحيي الناس جميعا، ومن قتله كانما قتل الناس جميعا. قتلت نفس هاي بسبب الاضراب مال الاطباء، بسبب اضراب الاطباء. شوفوا هذا بعينكم، اكو طبيب يمه، بس عمال الخدمة يجيبون الاكسجين. شوفوا.